مضى ونبينا يروح ويغدو يبنه وهي ذاكرة يبيت يناجي ربه وناره يعاصر لا يهدي إلى الحق ناصرا فآثاره ضلت عليه فبصر بمكة أمر الهاشمي دهر الزائرة وفي طيبة هذاك بدر وخندق وصاحب تنسيك بدا محاضرا وفي طيبة هواك بدر وخندق وصاحب تنسيك بدوا وحاضرا فبرهام يأتي زائرا متوصلا ومستصفيا أرجوك في القبر حاضرا لا إله إلا الله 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 Allah
Allah